محبين الجولاني راح يجي وقت تقرفوه، واللي قرفانين الجولاني راح يجي وقت وتعشقوه، وأعني ما أقول حرفيا. الجولاني محبينك راح يقرفوك، واللي ما بيحبوك راح يعشقوك. هاي الأيام والأسابيع والأشهر القادمة راح يتبين معنى كلامي بدقة، ما تسألوني أكثر من هيك. أما بالنسبة للدولة الكردية بحب أحكي لكم بشار الأسد هو اللي أعطى الدولة لشرق نهر الفرات، سلمهم البترول، سلمهم لأيادي أمينة للكرد في شرق نهر الفرات قبل ما يغادر، لأنه لو ما سلموا للكرد كان النفط شرق نهر الفرات صار فيه محرقة. استوعبوا اللي بحكيه حرفيا عشان تقدروا تفهموا. أما بالنسبة لأبنائكم السجناء اللي كانوا عند بشار الأسد، هم موجودين في سجون الجولاني. لازم تستوعبوا كل كلمة حكيها وترجعوا لفيديوهاتي السابقة لتجدوا أنه كل حرف بحكيه قاعد بيصير حاليا. بشار عمره ما ضرب حجرة على شرق نهر الفرات، وإن كان في خلاف بسيط أو صار في ضربات بسيطة هاي بتصير بين العيلة. بشار سلم نفط سوريا، نفط شرق نهر الفرات، تسليم اليد للكرد. الجولاني الآن مندوب عن بشار وبلتقي مع الجنرال مظلوم عبدي عشان يكملوا المخطط. يا الله، شو بدي أقول، شو بدي أقول، ما حدا فيكم مستوعب اللي بيصير. شوفوا، بشار الأسد لو أعطى الدولة لشرق نهر الفرات بطريقة رسمية كان الشعب ثار عليه، كان الشعب كله ثار عليه. سلم أبوك، سلم الجولان وتسلمت هاي للكرد. افهموا شو بيصير، افهموا شو بيصير. ما قدر يعمل لهم دولة، وانتم هلا قاعدين بتقولوا حاربنا ضربنا سوى، كله كذب، كله نفاق. افهموا الحقيقة. سلمهم تسليم اليد لأنه كان يخطط للمغادرة باتفاق مع دول عظمى. خلينا نكون منطقيين، هو حمل بترول بقيادة كردية. نيجي الآن للسجناء والناركو سجناء بشار، هم موجودين عند الجولاني قبل ما يجي الجولاني. الجولاني عمره ما قتل مسيحي، أنا مش بدافع عنه، أنا بحكي لكم مين هو. جولاني عمره ما قتل مسيحي. كان مطلوب ب10 مليون دولار هو وجماعته، مش لحاله، لأنه مش هو السوبرمان، كانت قاعدة كاملة مطلوبة، والآن ولا واحد فيهم مطلوب. هذا شو بعني لكم؟ شوفوا شو بعني لكم. واحد كان مسؤول في القاعدة، مسؤول في النصرة، مسؤول عند البغدادي، مسؤول في نصرة الشام، مسؤول بده يصل الأقصى. يا جماعة قد ايه عمره؟ قد ايه عمره؟ من عمره 17 سنة وهو مسؤول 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 مسؤول، وهو ولد صغير. شو هو ملاك جايب جناحين؟ هو له راسين 3 4 من تحت؟ يا جماعة شوفوا، المتشددين اللي العالم بيحترمهم في لحظة من اللحظات، بدك تعرف مين هم. هم صاد ها ألف يا نون تاء مربوطة أو ها صها
المتشددين كلياتهم درسوا الدين عند الصهاينة. افهموا، يعني إسرائيل الآن ليست بأيادي عربية، وإن كانت بيد عربية أو سورية زي ما أنتم مسمين الجولاني، شكليا باطنيا عقليا أنتم محتلين، أنتم محتلين. بتذكر في الأردن كان كل ما بده يصير الشغلة ضد الملك كان التليفون يطلع المخابرات، خلي المخابرات تطلع الإخوان. بتعرفوا كان الأزرق إسرائيل، ألو شوف الشعب قايم عليك يا ملك الأردن، طيب هي بلغنا الإخوان يطلعوا على الشارع وإحنا بنرد حكينا مع الكبير اللي صار رئيس كذا عنده، إحنا بلغناه، أنت لا تبلغوا خلص. الشعب عايش في غيبوبة ولا عمره بصحى منها. نازلين ترندات، كل واحد بيلعب بطولات وعامل مقعد لمؤخرته، بيحكي سياسي، بيحكي كذا بيحكي كذا. الكورة بحب أقول لكم بعيدها للمرة المليون، مش بس العالم قرر لكم دولة. بشار كان يخطط لعمل دولة لكم، بس كان خايف من الشعب العربي السوري، يقول له سلمت الجولان وأنا جاي تسلم للكرد. التقسيم جاي من أيام بشار، بس بشار بحاول يحمي بحاله على أنه بس غبت أنا، أنتوا عملتوا هيك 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 هيك. سوريا رايحة للتقسيم، حتى لو مش رايحة للتقسيم أنا سلميا بقول لكم لازم تروحوا للتقسيم. والوحوش اللي في سوريا الخلايا النائمة كشفهم بشار والعالم والجولاني، كشفهم. وبعيد وبكرر، بشار في أمريكا ليس في روسيا، والإيرانيين ليسوا أعداء للأزرق، بل هم الوسيلة اللي بيعتمدوا عليها في الضحك على الحاكم وشواربكم. فهمتوني ولا لسه؟ شيروا اللايف. معكم السياسي الأردني عيش النروج، عوني حدادين، والله يحمي جميع البشرية. أعطوني آراءكم بتحليلاتي وحديثي، ونشوف نقاشكم بالكومنتات. شكرا، يعطيكم العافية.